السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أحبائي في الله في هذا الدرس الجديد من الدورة التعليمية في تطبيقات الأندرويد لمجال الريسكين. معكم أخوكم بدر من جديد، مؤسس موقع ريسكين العرب. في هذا الدرس، وهو الدرس التاسع من هذه الدورة، سوف نتعرف على طريقة تغيير الصور في الكود سورس أو في اللعبة التي سوف نقوم بالتعديل عليها، وتغيير أيضا مؤثرات صوتية مع تقديم مواقع مجانية في هذا الخصوص بالنسبة للصور والموسيقى. تابعوا معي. أولا، هذه هما الصور التي قمنا باستخراجها من الكود، وهي موضوعة هنا: اندرويد اسيست داتا اسيست. هذه هي الصور التي موجودة داخل اللعبة. نحن سوف نقوم بالتعديل عليها تعديلات بسيطة لكي أشرح لكم الدرس ليس إلا. وهذه هي الصورة الأولى داخل اللعبة. كوبي اند كولي. مثلا سنقوم بفتح هذه الصورة بالفوتوشوب. سأقوم تعديلات لكي تروا الفرق ليس إلا، وأنتم سوف تقومون بالتعديلات على حسب إبداعكم. مثلا سأقوم هذه الصور بتغيير لونها إلى هذا اللون. هذه أيضا، ثم هذه. سأقوم بتغييرات بسيطة، لكن ستقوم بتغيير اللعبة إلى لعبة أخرى ليس إلا. هذه بها سأقوم بالتعديل عليها بطريقة أخرى. سأقوم بعمل هكذا: يو أند 788 مثلا على 466. بلون آخر، مثلا أخضر. ليست مهمة الألوان، أنا أقوم بهذا التعديل فقط لكي أشرح لكم الدرس، وأنتم ستقومون بتعديل على كما يجب على حسب ذوقكم كما نقول. قوم بالسيف مثلا بيرو. لكم هذه الطريقة جيدة جدا لكي سأقوم بلصق هذه هنا. سأقوم بالضغط على كوماند أند تي، ثم أقوم بعمل لها لصق على الصورة هكذا. أضغط أوكي. هكذا. ثم بالنسبة لهذه الخواتم، سأقوم بالتعديل بالألوان فقط. أقوم بالضغط على هذه، ثم
بالتغيير إلى اللون، مثلا لون برتقالي. أي برتقالي، اللون البرتقالي. نضغط على بالتغيير كل لون على حدة. كذا سوف نمر للون الآخر، أختار لون مثلا الأكحل، أقوم بالتغيير. طريقة جد سهلة، الشرح ليس إلا مثلا سنقوم بالأزرق. يوجد، نقوم بالأزرق آخر. هذا اللون. سوف أقوم بإيقاف الفيديو حتى أنتهي من عملية التعديل. في الواقع هذه هي عملية التعديل، يعني لا يوجد شيء آخر. يعني سوف أقوم بإيقاف الفيديو حتى أنتهي من التعديل جميع هذه الصور، لأن ذلك يأخذ وقت، وإذا أطلقت الفيديو سوف يأخذ وقت كثير جدا جدا جدا، ويصبح الشرح مملا كما نقول. سوف أقوم بتغيير هذه الأشياء هنا، هذه الصور. سوف أريكم الفرق. عدت إليكم من جديد أحبائي في الله. فقد قمت بتغيير جميع هذه الصور كما ترون، ما عدا هذه الصور. قد قمت بتغيير جميع هذه الصور، وذلك أخذ مني نصف ساعة تقريبا. فبعدما عدلت هذه الصور سوف أريكم النسخة الموجودة حاليا لكي ترون الفرق. سأقوم بتشغيل هذه الكود. سوف أقوم بحفظ رابط هذا البرنامج اللي هو نوكس اب بلاير، لأنه رائع جدا وخفيف بالنسبة لأنظمة الويندوز. أنا لدي الماك، لكن سوف أقوم بحفظ هذا البرنامج على شكل ويندوز. application. سأقوم هو برنامج رائع جدا. انتظر حتى يتم صياغة البرنامج. هكذا إنه سامسونج نيكسيس. أقوم بالضغط على أوكي. أنتظر قليلا تتم فتح كود سورس. وهذا هو كود اللعبة. إذا أردتم سوف أقوم بحفظ هذا الكود أيضا لكم، لأنها لعبة شيقة جدا كلعبة كولر سويتش. ضغط على هنا. كل ما عليك هو انتظار حتى نفس اللون. خسرت. هذه هي لعبة جيدة جدا وجميلة.
الآن رأيتم كيف هو الديزاين وكيف هي هذه الصور. بعدما نقوم بتغيير الصور سوف ترون الفرق. سأقوم بالخروج من هنا عن ديزاين ستايل. اوكي، لذلك سوف أقوم بقفل هذا البرنامج. سوف نذهب إلى المجلد الكود سورس إلى أندرويد، ثم assist and data. أولا سوف نبدأ بهذه، سأقوم بالضغط على copy، عملية بسيطة جدا. كولي and remplace، قم بالذهاب إلى data and replace، يعني copy، هنا هي copy and كولي remplace، copy and كولي remplace، copy and كولي and remplace. هذه بالنسبة للصور. أما بالنسبة للمؤثرات الصوتية سأقوم بإعطائكم هذا الموقع هو فري. هذا بالنسبة للصور. هذا بالنسبة لي فري ساند. هذا موقع رائع جدا بالنسبة للصور. يقدم لك فيكتور فايل and PSD فايل and icon فايل، من خلاله يمكنك كتب أي كيورد تريد، مثلا سبورت لوجو أو باك جراوند. أو هو موقع جيد، سوف أترككم معه. سوف أقوم بحفظ الرابط أسفل الفيديو أيضا. وهذا الموقع بالنسبة للصوت، يمكنك الضغط هنا على الساوند. عند مثلا نقوم بالضغط هنا باك جراوند. هذا هو الصوت. هي أصوات خالية من الكوبي رايت كما نقول، أو حرية الطبع والنشر. باك جراوند ميوزيك. سوف أترككم مع هذا الموقع. إذن هما مواقع جيدة جدا في هذا المجال. أنا شخصيا أقوم باستعمالهم. هذا بالنسبة للصور وهذا بالنسبة للصوت. يوجد مواقع أخرى بالنسبة للصور موجودة على موقعي وريسكين. تقومون بالبحث فقط، تقومون بالبحث على سائل الأقدام أو باللغة العربية. بحث عن صور مثلا. أنا ليس لدي اللغة العربية في الحاسوب. سأقوم بكتابة موقع صور. لا أريد إطالة الفيديو عليكم، لكن هناك مبتدئين في هذا المجال. سوف موقع الصور. موقع انترباي موجودة في. سأقوم بالدخول وسائل أقلام. سأقوم بإيقاف الفيديو حتى أجد هذه. عدت عليكم من جديد أحبائي. فهذا هو المقال الذي كنت أبحث عنه. فقد كتبته في شهر 4 من العام الفائت، لهذا كان من الرسائل القادمة بالموقع. هذه هي المواقع التي كنت أوصيت بها: Unsplash and Pixabay and FreePic، اللي من هذا الموقع، and Pixel and Magdalene and Econfinder في المجال المدفع. Econfinder وهذا الموقع غني عن التعريف، موقع جيد جدا في هذه بالنسبة للوجوهات وأيقونات البرنامج، به المدفوع وبه المجاني.
وهنا تختار المدفوع، وهنا تختار المجان. من هنا الفيكتور، وهنا الإني. فهو مواقع سهلة جدا. سوف أقوم بحفظ رابطها أسفل الفيديو. الآن بعد التعديل على هذا الكود ما عدلت عليه، سأقوم بالبحث هنا. هل يوجد شيء للتعديل عليه؟ بالنسبة للفونت يمكنك التعديل عليه من خلال فوتوشوب أيضا. بعد ذلك سأقوم بعمل project clean our project and OK لكي يقوم بتغيير المجلدات التي قمت بتغييرها في الكود. بعد ذلك سأقوم برفع التطبيق لكي أرى الفرق. فهذا التعديل الذي قمت به هو تعديل بسيط جدا للشرح، ليس إلا. أنتم يمكنكم التعديل على حسب إبداعكم وحسب تعلمكم للفوتوشوب، لأن في هذا المجال يجب عليك تكون محترف في الفوتوشوب لكي تقوم بجذب المستعمل لتطبيقك في متجر جوجل بلاي. ننتظر قليلا حتى يتم. هكذا قم بفتح البرنامج. بعد ذلك أختار الهاتف وأقوم بالضغط على OK، بالضغط هنا كالعملية السابقة. لم أقم بتغيير هذه هي الأيقونة التي قمت بتغييرها في الأول. هذه هي الألوان التي قمت بتغييرها أمامكم. ضغط على OK. هذه هي الألوان. هكذا أصبحت واجهة اللعبة واجهة أخرى. تعديل على اللون، وهو تعديل خفيف لكي أقوم بشرح لكم أساسيات هذا التعديل، ليس إلا قم باختيار أي جهة تريد. هذا هو في الأمر. لم أقم بتغيير الأيقونة أو أيقونة التطبيق. سأريكم كيفية هذه الأيقونة. قم بالدخول إلى المجلد جيم، هي تكون هنا في الريس and draw. هذه هي الأيقونة التي يمكنك من هنا تغييرها، من هنا ومن هنا، ثم هنا بجميع هذه المجلدات. سأقوم بتغييرها في الدرس القادم إن شاء الله. إلى هنا أحبائي سوف أقوم هذا كل شيء في هذا الدرس. قد قمت بتغيير الصور وتغيير الموسيقى أيضا، لكن لم أقم. لقد عدلت لكم الموقع لهذا المجال، فأنا ليس لدي الوقت الكثير لكي أقوم بتعديل جميع هذه الأشياء. سوف أريكم الطريقة السطحية ليس إلا، وأنتم سوف تقومون بالعمل ثم العمل لكي تجذبون تطبيقكم في متجر جوجل بلاي. هذا كل شيء أحبائي. تقبلوا مني لغتي السيئة في اللغة العربية الفصحى، لأنني أحاول جاهدا في توصيل المعلومة إليكم. ثم إلى اللقاء في الدرس القادم إن شاء الله.